يسعد لي اوقاتكم، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، يخلي لي اياكم يا رب. اليوم اذا الله راد بدي اساوي سبانخ بزيت. فارمي السبانخ هون وغاسلته مجهزته. هون الرمان معي، معي هون بصلة فارمتها وحاطتها بالزيت، معي هون كزبرة ومعي هون توم. طبعا في عالم ما بتحط لا كزبرة وتوم، بس بصلة، بتقلي البصلة وبتحط السبانخ فوق منها. أنا اليوم جاي على بالي ساويها هيك. هلا هون قليت البصلة تبعت السبانخ وسويتها زهر. هلا ححط السبانخ فوق منها وقليها معها. طبعا بنزل شوي شوي وبحركه. لحتى يدبلوا، بعدين بحط شوي تانية، بس يدبلوا بحط الباقية. هلا استوت السبانخ، ححط لها الثوم والملح، ححط لها كزبرة، ملح، حط لها هون كزبرة شوي مع السبانخ مع قلبها. طبعا بنحركهم شوي بس لحتى يدبلوا، تعطي الطعمة توم للسبانخ. هلا هون انا ححط لها معلقة دبس رمان، دبس الرمان بيعطيها طعمة كتير طيبة للسبانخ. هلا خلصت طبختنا وحاسكبها. هلا عم نسكب السبانخ مع الرمان. طبعا شوفوا منظر الرمان، خليكم معنا. خلصها سكب. هلا خلصنا سكب، شوفوا المنظر ما احلى. حطينا له الرمان. هلا عم نحط بصل مقلي. يا عيني وصحتين والف هنا ان شاء الله، عقبال كل اكلي وانتم بالف خير. خلي لي اياكم.